والحمد لله عم نعلمهم القرآن والأحرف والرياضيات، وعم بيعرفوا يقرأوا ويكتبوا. يعني صار الطالب مؤهل إنه يدخل على المدرسة بعرف كل شيء. وضعنا شتي ونحن بحاجة لتدفئة. معظم الأولاد ما بقى يستطيعوا يجوا على الدوام، بقي عندي هدول حوالي 30-40 طالب، ونتمنى أنه أهل الخير يساعدونا بما نحتاجه.